السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أستوس تيفي. الأستوس تاع اليوم عبارة عن وصفة علاجية في القضاء على الكحة والسعال، يعني خاصة اللي يزيدوا أثناء الليل. طبعا نحن في موسم لا مندغين، لازم نستغلوها أحسن استغلال وليس كفاكهة فقط. وداخلين كذلك على فصل الشتاء لتكثر فيه الأمراض، خاصة مرض الإنفلونزا الموسمية. طبعا الوصفة هذه سهلة. كيفاش نديرو؟ راح نجيبو كاس من الماء، كاس ونص. الكاس هذا يرفد 240، كاس ونص من الماء. وراح نزيد نحطو عليهم هاد لامندغين. عندي 2.5 حبات من لامندغين، نحطو 2.5 حبات تاع لامندغين هادو هنا. وعندي 3 فصوص ثوم بالقشرة تاعهم. طبعا الكمية هذه تكفي كمشروب لليلة واحدة. وش راح نديرو لهذا الماء؟ راح نحطوه فوق السخان باش يغلي، يطيب هذاك الثوم وطيب هذيك اللامندغين. ونعاود نولي لكم. السلام عليكم. رجعت لكم بعد ربع ساعة بعد ما حطينا المكونات تاعنا على السخان، على نار متوسطة. تغلت لنا مليح. كي تغلات مليح ولا القوام تاع هذيك المكونات ثقيل كما راكم تشوفوا. شوفوا القوام تاعو كيفاش، اصبح عندي عصير وليس مغلى. انا رحيته بالخلاط، رحيته مليح وقادره نصفيه وقادره نشربه هكذاك. واش راح ندير له؟ حنزيد له شويه سكر والا شويه عسل. اللي عندها عسل الحر يكون احسن وافضل، واللي ما عندهاش تدير السكر. كما قلت لكم الوصفه هذه تشرب في الليل قبل النوم، ما تشربوهاش الصباح بكري باسكو فيه الثوم، راح تضر لكم المعده تاعكم، ما تحملوهاش. ونتمنى تجربوها وكل مريض ربي يشافيه. وما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جميع الوصفات اللي راني نحط فيها. بقاو على خير.